وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة أصيلا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء مخ العبادة. وفي مقام آخر: بعثت معلما. وفي مقام آخر: المجاهد ما جاهد نفسه في طاعة الله. وفي مقام آخر: لكل شيء علم وعلم الإيمان الصلاة. وفي مقام آخر: أفضل الذكر لا إله إلا الله. وأفضل الدعاء الحمد لله. وقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.